إذا بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم اللي نشوفوا أهمية يعني لا ترانسفورمي دو لا بلاس في يعني في لا ريزوليسيون دي بروبليم فيزيك. نحاولوا اليوم نشوفوا مثلا كيفاش نحل واحد المعادلات تفاضلية انطلاقا من يعني باستعمال لا ترانسفورمي دو لا بلاس. دونك سوا نشوفوا هاد ليكزومبل هذا، soit le circuit suivant, نشوفوا السيركوي ار سي suivant اللي هي سيركوي ار سي، يعني واحد الجينيراتور. هاد السيركوي تكون من واحد الجينيراتور، واحد ريزيستونس، واحد كوندونساتور سي. عندنا الجينيراتور لا فورس الكتروموتريس ديالو هي او، عندنا كا انتيريبتور، لو كورون اي. دونك سيركوي ار سي. دونك نحاولوا نعدلوا اول خطوه، نحاولوا نوجدوا ليكواسيون ديفيرونسييل circuit RC. يعني أول خطوة اللي نعدل d'après par exemple d'après la loi d'additivité des tensions حسب قانون إضافية التوترات. شنو نقولوا؟ نبداو مثلا واحد النقطة هنا، الوضع هاد الجهد في هذه النقطة يساوي صفر، يعني لو كورون الاتجاه ديالو في هذا الاتجاه، هذا هو. عندنا ار ريسيبتور، دونك في اصطلاح في الكونفونسيون ريسيبتور كيكون لا طونسيون لو سونس ديال الطونسيون كونتر لو سونس ديال الكورون، هذه يو ار. كذلك الكوندونساتور هو ريسيبتور يو سي. طبيعة الحال هذا جينيراتور، دونك لو سونس ديال الطونسيون ديالو هو لو ميم سونس ديال الكورون. دونك اللي نبداو هون عندنا لو بلس لو موان لو بلس لو موان لو موان بلس جهد، يعني قانون إضافية التوترات لوا ماي. عندنا يو ار بلس غنجيو في هذا الاتجاه مثلا، شوف في هذه النقطة يساوي صفر، يعني يو ار زائد يو سي. فاش جينا هنا جينا في الناقص، ناقص او كوا ايتيغال يساوي لنا الجهد في هذه النقطة. نرجع للنقطة اللي بديت منها زيرو، سو كي امبليك كو يو ار بلس يو سي تيغال او. زين، افيك d'après الوضع مثلا اش كيقول لنا الوضع؟ d'après الوضع اش كيقول لنا الوضع؟ يو ار كيساوي لنا ار في اي. دونك هذه يو ار كافي، غنعوضوها ب ار اي بلس يو سي تيغال او. زين، من الجهة الثانية افيك اي اكوا اي تيغال اي تيغال هي لو ديريفي ديال لا كونتيتي ديال لا شارج سور دي تي. اي كتساوي لنا دي دو كيو على دي تي اي
من جهة أخرى UC كتساوي لنا Q sur C. دونك حنا هاد المعادلة التفاضلية يعني هاد ليكواسيون ديفيرونسيال إما غنجبروها en fonction de UC إما en fonction de I إما en fonction de la charge Q. باش نسهلو الدراسة حنايا غنجبروها غنحاولو نوجدو هاد ليكواسيون ديفيرونسيال نجبروها بدلالة UC بدلالة لا طونسيون. دونك من هون اش لينا نجبرو بان كي كويتيغال هي سي يو سي. دونك اي شناهي هي دي دو كي سور دي تي. دونك دي دو كي شناهي كي هي سي يو سي يو سي سور دي تي. دونك سي هي كونستانت غتخرج يعني تعطينا سي دو يو سي على دي تي. دونك هذه هي اي معنى ان هادشي يكافينا ار في اي اكوا ايتيغال اي هي سي دو يو سي على دي تي بلس يو سي تيغال. هذه هي لا هذه ايكواسيون ديفيرونسيال هي l'équation différentielle en fonction de la tension UC. Donc نحاولوا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال نحاولوا ننتقلوا يعني هذه U en fonction de T وهذه U en fonction de T. Donc اللي ننتقلوا بلا ترانسفورمي de la place هاد UC نكتبوها en fonction de fréquence. Donc غندخلو هنا تيان لا ترانسفورمي de la place تعطينا ندخلو ال ار سي دو يو سي على دي تي بلس ترانسفورمي de la place ديال يو سي بلس لا ترانسفورمي de la place ديال او. دونك اش قلنا لا ترانسفورمي de la place عندنا هنا ار سي كونستانت خرجنا ار سي فاكتور مال لا ترانسفورمي de la place ديال ديريفي شنو هو يو دو سي دو بي دابخي الكور اللي درنا بلس بي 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 اشتقاق شنو قلنا بي في يو سي دو بي في يو دو زيرو. لا ترانسفورمي de la place U ديال UC هو UC de P est égal à la transformée de la place ديال E هذه ثابتة E de P. دونك فيبقى عندنا تبقى عندنا RC فاكتور P U de P C plus U de 0 plus UC de P est égal à E de P. Clair? هون عندنا les conditions initiales AT est égal à 0 AT est égal à 0. عندنا في الحالة البدئية عندنا le condensateur كان déchargé donc I de C0 à quoi est égal 0. donc هادشي اش غيولي لنا RC P UC de P plus هذه est égal à 0 علاش في les conditions initiales condensateur déchargé. donc C de P est égal à E de P. Non UC de P en UC de P. On a le B UC de P facteur PR C P plus 1 est égal à E de P. Et là, on a la transmittance, par exemple, l'équation différente. La transmittance. La transmittance complexe
transmittance complexe, il y a la sortie, l'entrée. Il y a f de p, maintenant, quoi est égal, il y a UC de p, كبيرة, على E de P, اللي هي كم تعطينا 1 على RCP plus 1. كلير، هذه هي لا ترانسميتونس. اون بوز باش نسهلو الدراسة، اون بوز طو تساوي لنا ار سي. غنعرفو لا ديمونسيون ديال ار سي، غنعرفو غتبقى لنا اف دو بي بويت ايكال هي 1 على طو بي بلس 1. هذه هي لا ترانسميتونس ديال هذيك السيركوي. دونك نشوفو دابخي لاناليز dimensionnelle. D'après l'analyse dimensionnelle, on a taux à quoi est égal à RC. Quand on a bien loi d'Ohm, quoi est égal d'après loi d'Ohm, on a ER, U 4 UR 4 R phi I, ce qui implique que R est égal à U sur I. Donc, dimension de R ou dimension d'IL U, la dimension d'IL I. كنعرفو من جهة ثانية I à quoi est égal IC dit UC à la DT, ce qui implique que I dt sur d de I est égal à C. Donc, je كنستنتجو منها dimension de C هو dimension ديال I dimension ديال T زمن T على dimension ديال U. Donc, taux dimension ديال taux quoi est égal هو dimension RC، يعني هو dimension de I de U sur I facteur I T sur U. مشينا U مع I مع I يبقى لنا T. دونك ديمونسيون ديال الطو هو اللي هو ار سي هو الزمن تي هو لو طو. دونك حنا بغينا باغ اكزومبل نحلو هاد المعادله التفاضليه، هاد ليكواسيون ديفيرونسيال بغينا نوجدو لها الحل اترافير يعني لا ترانسفورمي د لابلاص. هنا هاد المعادله التفاضليه كم تساوي لنا المعادله التفاضليه؟ كتساوي لنا هادشي، هادي هي المعادله équation différente. Donc la solution ديال هاد المعادله التفاضليه هو اس، يعني الا جبرت انا اس وعوضته هنايا ودرت الاشتقاق ديالو وعوضته هنايا ضربته في ار سي انا ذاك يعطيني او، يعني يكفي اننا نجبر يو سي كم تساوي، لان يو سي هو حل هذه المعادله التفاضليه. بالتالي انا دابخي لا ترانسفورم د لابلاص عندي هذه المعادله التفاضليه. عندنا يو نعاودو نكتبوها يو سي دو بي فاكتور، هذه ار سي شنو هي طو، قلنا هي طو بي بلس 1 تيغال او دو بي. او اش قلنا او هي كونستانت، يعني بحال
او كتساوي لنا بحال قلنا او مضروبه في واحد. لا ترانسفورمي د لا بلاص ديال ديال واحد اونيتي ديشلون شنو هو واحد على هو بيناه هو واحد على بي، بيناها في الدرس ديال لا ترانسفورمي د لا بلاص، يعني اللي تبقى لنا او دو بي او سور بي اي فونكسيون كونستانت لا ترانسفورمي د لا بلاص ديالها هي هذيك الكونستانت على بي. كلير؟ يعني هذه او دو بي شنو هي ثابته او لا كونستانت او سور بي. UC de P est égal facteur tau P plus 1. مزيان. حنا باغيين قلنا UC هو الحل، هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسييل، يعني خصنا نجبروا UC دو تي، ننتقلوا من فونكسيون فريكونسيال لواحد فونكسيون temporelle. يعني عندي donc UC de P à quoi est égal? Il est égal E sur P, E sur P مضروبة في واحد على مضروبة في واحد على طو P plus طو P plus 1. donc chez à quoi est égal هي E facteur لأن هذه constante 1 sur P plus طو عفوا multiple طو P plus 1 هي U C de P. يعني أنا عندي هنا U de P en fonction complexe، خصني نحولها لو طون en fonction de طون. اش كنلاحظ؟ واحد خصني دريك ندير لا ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل، غنديرو دابخي اون اليمون غنديرو لها دابخي ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل. هادي اللي هي يو سي دو بي اكوا يتيغال نديرو لها ديكومبوزيسيون اللي هي او فاكتور 1 سور بي فاش 1 سور طو بي بلس 1. هادي كم تساوي لنا؟ هي او فاكتور ا سور بي ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل بلس واحد بي سور طو بي بلس 1. كلير؟ دونك هادشي كيساوي لنا هادشي، يعني نحاول نوحد المقام سو كي امبليك كو او فاكتور 1 سور بي 1 سور طو بي بلس 1 يساوي لنا هي او فاكتور ا فاكتور واحد المقام طو بي بلس بي في بي بي باش نجبرو القيم ديال ا و بي فاكتور طو بي بلس 1. كلير؟ هذه ايكواسيون، يعني هادشي كيساوي لنا هادشي اللي هنا كيساوي لنا هادشي اللي هنا. دونك اللي نحاول ننشر A طو بي بلس A بلس بي بي على بي فاكتور طو بي بلس 1. هادشي كم يساوي لنا هي او فاكتور اش غنعملو بي عامل لي زد ا plus B clair plus B plus A كامل علاش B فاكتور زي B plus A. كلير؟ يعني هادشي كيساوي لنا هادشي. دونك اش كنلاحظوا من هنا تي
نديرو السيستيم ديالنا. هنا كنشوفوا بان هادشي في هادشي كيعطينا واحد، يعني كنلاحظوا بان داكشي اللي معبي هنايا بحال كانت عندي زائد 0 بي، داكشي اللي معبي هنايا كيساوي لنا داكشي اللي معبي هنا، وداك العدد اللي وحده هنا كيساوي لنا هذا. دونك كيعطينا ا كتساوي لنا واحد، وكتعطينا زد ا بلس بي كتساوي لنا ماذا؟ ما عندنا بي مضروب في بي هنايا بحال كانت زيرو مضروب في بي، دونك هادشي كيساوي لنا زيرو، سو كي امبليك هادي ا كتساوي لنا واحد اللي نعوضوها هنا، امبليك عند بي كم تساوي لنا بي كتساوي لنا هي ناقص طو. كلير، غنعوضو هادي ا بواحد تعطينا طو زايد بي تيكالا زيرو، معناه ان بي تيكالا موان طو. بالتالي هادشي كامل اللي هو او فاكتور 1 sur p في 1 sur طو بي بلس 1 تيكال ماذا؟ تيكال هادشي او فاكتور اش ا كم تساوي لنا ا هي واحد على بي. بي كم تساوي لنا؟ بي هي ناقص طو اللي هي ناقص طو سور زد طو بي، عفوا هنايا طو كنقول زد طو بلس دونك هادشي كم يساوي لنا او فاكتور 1 سور بي موان 1 نضربو هنا في 1 سور طو المقلوب ديالها 1 سور طو باش نحيدها من هنا، يعني هنا غنضرب في 1 سور طو وهنا غنضرب 1 سور طو. 1 سور طو في طو تيكالا 1 تكوي لنا بي بلس 1 سور طو. دونك هادشي وهادشي شنو هو؟ هادي هي يو دو بي، يو سي دو بي. كلير، اذا هنا تيان جبرت بان يو سي دو بي كتساوي لنا او فاكتور 1 سور بي موان 1 سور بي بلس 1 سور طو. بالتالي بي بلس طو. دونك غنرجع لو طابلو ديال لا ترانسفورمي د لا بلاص ديال مجموعه من لي فونكسيون ايزويل. بحال غنستعملو دابا لا ترانسفورمي د لا بلاص انفيرس، يعني ننتقل من فونكسيون اون فونكسيون دو فريكونس ولا ديبوندون لا فريكونس لواحد لا فونكسيون اللي ديبوندون لو طون. دونك نرجع لا طابل دو لا ترانسفورمي د لا بلاص دو كيلكو فونكسيون ايزويل. حنا شعلنا كنلاحظ بان عندي هنايا درت ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل، عندي واحد على بي شنو هي على هذا الشكل، واحد على بي تكتب على هذا الشكل، حيث عندي انا في هذه الحاله اللي عندي ا ديالي هي واحد، يعني بحال غننتقل من اكس دو بي لا اكس دو تي، ننتقل من فونكسيون pendant la fréquence واحد فونكسيون pendant لو طون. هادي اش عندي انا واحد على بي، يعني بحال يو ديالها شنو هي ا في يو دو تي. شنو هي ا؟ عندي ا هنا بمثابه واحد، هي واحد في يو دو تي، وهذه يو دو تي شنو هي ايشلون دينيتي قلنا هي واحد، هي اللي تبقى لنا واحد في واحد. راه بينا في الدرس ديال لا ترانسفورمي د لا بلاص بان ليشلون دينيتي هو واحد الفونكسيون اللي كتساوي لنا واحد من الزيرو لبلوس لانفيني، دونك هادشي كيعطينا واحد. زين، يعني غندير اي سي دو تي هو لا فونكسيون اللي باغي نتحولوا لها اللي هو الحل فونكسيون دو طون كيساوي لنا او كونستانت واحد على بي. شنو هي واحد على بي؟ قلنا دابخي لو طابلو هي واحد موان 1 عندنا 1 سور بي بلس 1 سور طو. على شكل ماذا تنكتب؟ كتنكتب على هذا الشكل. اش عندنا
1 sur P plus 1 sur طو. 1 sur طو عندنا في هذه الحالة A ديالنا هنايا هي 1 sur طو. دونك x دو تي ديالها شنا هي ليكسبونونسيال ديال ناقص A. ناقص A عندنا هنايا شنا هي بمثابة 1 sur طو. 1 sur طو فاش في تي غنجيو نعوضوها. دونك هادشي كيساوي لنا اكسبونونسيال ديال ناقص ماذا 1 sur طو تي. يعني هذه هي هذه وهذه هي واحد اللي تبقى لنا اي دو تي. اي دو تي كتساوي لنا عامل لواحد ناقص اكسبونونسيال ناقص واحد على طو تي. تلك طو هي الزمن، هي المدة الزمنية اللي تقريبا خمسة منها اللي هي تشارجنا فيها الكوندونساتور. يعني 5 طو، يعني 5 طو غيتشارجنا الكوندونساتور. بالتالي نتمنى انكم تعودوا فهمتوا الطريقة. يعني هنا تظهر أهمية يعني لا ترانسفورمي د لا بلاص. يعني كيفاش شفنا اليوم كيفاش نعدلوا ليكواسيون ديفيرونسييل ديال واحد السيركوي، وبحالاش نتحولوا من واحد الفونكسيون ديبون لو طون لواحد الفونكسيون ديبون لا فريكونس، وبحالاش نرجعوا انفيرسمون. يعني بحالاش ندير اولا ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل، ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل، نفرق هذيك لا فونكسيون ديالي، عاد نحدد لي بارامتر اللي عندي ا و بي. احيانا في بعض لي فونكسيون هنا جاتنا ا و بي لان هذا السيركوي ليكواسيون ديفيرونسييل ديالها دو بروميير اوردر. دونك جاتنا بسيطه. قد ما كانت المعادله التفاضليه دوزيام اوردر ولا تروزيام يعني ان اوردر، قد ما كانت الامور صعبه شوي. لكن نتمنى انكم تفهموا هذا البرانسيب. ان شاء الله في فيديو اخر نحاولوا نشرحوا يعني استعمالات هاد لا ترانسفورمي د لا بلاص. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.